السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. ومع هذا الخير ديال البرد ما شاء الله والشتاء الله يجيبها لينا ان شاء الله على قد النفع يا ربي امين. محتاجها الوقت ديال وقتها، وتبارك الله عليكم. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اليوم المشاهدين جيت نقدم معكم طريقة اللي هي معروفة بسيطة ديال المسمن. بغيت نصايب مسمنات لوليداتي، قلت علاش نشاركها مع المشاهدين، لان فعلا هاد الوقت ضروري خصنا نديرو شي حاجه في الكوتي للوليدات. مع البرد وهذا ضروري نديرو شي حاجه، يا مسمنات يا طبيطات اي حاجه. لهذا اليوم غادي نشارك معكم مسمنات طريقه اللي هي بسيطه وتيجيو زوينين ولداد، وان شاء الله نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. عندي هنايا المشاهدين، عندي هنا زلافه، يعني هذا النوع ديال زلافه يعني متوسطه، ما كبيره بزاف ما صغيره، عامره مملوءه جيدا بالسميده او دقيق الحرش الفينو. ها هو تشوفوا باش ما كان نوعيه زينه راه احسن. وعندي زلافه مملوءه جيدا ديال الفرص او الدقيق الابيض ونصف، يعني ضروري كان شويه نكثروا الفرص على القمح، ضروري لان كيجي هكا تيجيو موالمين هكاك. المهم كنديروا هذيك الكميه، راه تبارك الله كيخرج لينا بركه. طبعا داكشي كيبقى حريه شخصيه، كل واحد كيدير داكشي اللي يقدر يعني يكفيه ووليداته وعائلته. صافي كنخلطوهم بحال هكا بجوج. وعندي هنايا خماره ديال الحلوى، ها هي ما غاديش نديرها كلها في العجين، غادي ندير النص ديالها، والنصف ديالها غنخلطو مع هاد السميده اللي غادي نورق بها المسمن ديالي. وعندنا الملح طبعا غادي نديرو على حسب عينكم ميزانكم، معلقه صغيره معلقه وشويه، انا كندير غير بيديه، كنعرف قياسي بيدي. غادي نشد هذيك الخماره كي قلت لكم، غادي ندير غير النص ديالها، هي كتجي زوينه في المسمن، والنص من بعد ونخدمو مع السميده اللي غادي نخدم به نورق به العجين. صافي دابا هذه هي المكونات اللي غادي نديرو في العجين. صافي غادي نبداو كنعجنوا العجينه ديالنا. بسم الله بسم الله. غادي نحاولوا نديروا العجينه ديالنا ما تكونش متلقه بزاف، ما تكون قاصحه، لان السميد كيشرب، خاصه الا كان نوعيه زعما نوعيه زوينه كيشرب لينا الماء دغيا. نحاولوا نطلقوا واحد شويه العجينه باش ما تعذبكمش. دائما كنقول لكم هذه الكلمه، لان الفينو اولا الدقيق الحرش كيشرب الماء وكيقسح، يعني تضطري انت تبقاي تزيدي الماء وتدلكي، تزيدي الماء وتدلكي. حاولوا تطلقوا ليه العجينه واحد شويه باش يسهل عليكم الدليك. كما تشوفوا انا ملي كنخليو العجين ديالنا يرتاح قبل ما نبداو في الطياب ديالو مسمن، هو كيعاود يشرب، نخليوه يرتاح شويه. صافي انا غندلك هاد العجينه مزيان، وانتم معايا المشاهدين حتى نكمل الدلك ديالها.
هانتوما المشاهدين دابا غادي نزيدو واحد شويه صافي، وغادي ندهنو بشويه ديال الزيت ونديرو في شي اناء نخمرو نخليه يرتاح واحد شويه. بلا جمعت سطح العمل ووجدت المقله ديالي، وهاني معكم ان شاء الله. تابعوني. هانتوما المشاهدين ملي دابا كملت العجينه ديالي خليتها ترتاح، درت لها بلاستيكه دهنتها بالزيت ودرتها دهنتها بالزيت وغطيتها بلاستيكه باش ترطب لينا. شتو كتولي تطرخ معنا العجين ديالنا تيولي رطب. شتو بهذا الشكل. دابا غادي نديرو كويرات على حساب القياس اللي بغيتو، كنديرو متوسطين، ما كبار بزاف ما صغار. بهذا الشكل. شتو كنديرو شويه الزيت كنحطوهم يتسرحوا في البلاطو. هذا الشكل هذا نستفهم كاملين. دهنوا شويه يديكم بالزيت. تبارك الله راه ساهلين دغيا، يعني الانسان يكون جالس ينوض يدير ليه شويه ديال المسمن، يعني ماشي كيمرت بزاف، ماشي ضروري نديرو الكتره باش نتمرتو نتعذبو. نديرو قياسنا نقديو به ونعاود ثاني ملي نتشهاو نديروه، ماشي مشكل. وكيعطينا كميه لا باس بها مزيانه. بعض المرات كنديرهم صغيورين، دابا غادي نديرهم شويه كبار. كيعجبوني الحقيقه الكبار لان تيجيو هكا مفشفشين مزيان وعاطين العين. الصغيورين بحال هكا اللي عنده شي قعيده شي ضياف ولا شي حاجه يدير دوك الصغار تيجيو زوينين في الطبيله ديالنا. صافي. هذه شويه كبيره ولكن ماشي مشكل، خليوها تكون كبيره. جمعوها بحال هكا. هانتوما كنديروه كله على هذا الشكل وندهنوه بالزيت من الفوق كما كتشوفوا. صافي. وغادي نعاود نغطيه بهذيك البلاستيكه اللي كنت مغطيه به قبيله باش ما يدخلوش البرد، لان البرد كيشقوا لينا كيخليه يدير دوك الجليدات. صافي. وغادي نبدا ان شاء الله وهاني معكم. كما كتشوفوا هنايا راني درت هذيك الخماره الحمراء خلطتها مع هذيك السميده بهذه الطريقه باش كنخدموا داك نورقوا المسمن ديالنا باش تيجينا منفوخ وزوين فشفش. صافي كنحركوه بحال هكا. عندي هنا الزبده، اي زبده عندكم، اي زبده اي نوع عندكم بغيتو تخدموا بها تديروها باش تخدموا. هي تكون على درجه الحراره المطبخ باش تطلق معكم شي شويه. وطبعا الزيت باش غادي نورق ان شاء الله. وهانتوما معايا المشاهدين. دابا غادي نبدا بالقريصه الاولى باش سبقت. ها هي غادي نبدا من هنا. هنا راه نقيو مقاد. بسم الله. كما كتشوفوا نورقوها مزيان. دائما المسمن خدموه ورقوه مزيان حتى كتولي يعني الجليجه كتبان لكم باش المسمنه ديالنا تجي مرقه ورقيقه ومفششه في نفس الوقت كما كتشوفوا. شفتوا بهذه الطريقه. نتمنى كلشي يكون واضح لكم. حاولت باش انني نبين لكم المقله وسطح العمل باش غادي نخدم باش كلشي يبان لكم ان شاء الله. صافي. نجيبو ديك الزبيده بحال هكا نخدموها بهذه الطريقه هذه. وكنديروا السميده هكا. شفتوا
صافي. كنجيبو هاد الراس هنا النصف الاول، كنعاودو نديرو شويه السميده، نعاودو نديرو الراس الاخر بهاد الطريقه، نعاود نديرو شويه السميده، وهكا كنبقاو حتى كنكملو. شفتوا كنجيبو هنا لهنا عاوتاني هكا. شفتوا وكيجيو مسيمناتنا على هذا الشكل في القياس، يعني ما تيكونوش كبار ما تيكونوش صغيورين بزاف. كنحطوها في ديك البلاصه اللي هزينا الاولى ونعاودو نهزو الثانيه، يعني كنخدموا واحد 3 بهذه الطريقه، عاد كنبداو نطيبوا. انا في هذه الاثناء انا شعلت على البوطه ونقصت عليها باش ملي نكمل نلقى المقله ديالي سخنات. نعاودو معكم واحده اخرى باش تفهموا مزيان، لان طبعا راه كاينين مبتدئات، حنا كنحاولوا نعطيو التفصيل باش البنيات اللي يلا مبتدئات يلا كيتعلموا ياخذوا واحد الفكار يعني ويتعلموا حتى هما، لما لا. اما طبعا الناس اللي كيكونوا عارفين راه ما كنهضروش عليهم، دائما كنقولها حنا كنحاولوا نبسطوا الامور للمبتدئات فقط. اما الناس اللي عارفين راه تبارك الله هذوك راه ما كنهضروش عليهم، الله يزيدهم يا ربي. هانتوما كما كتشوفوا ورقوها مزيان. كنعاودو ناخذوا الزبده باش ما كانت الزبده دايبه شويه كتسهل عليكم دغيا، كديروا لها هكا على المسمنه ديالنا وكتذوب دغيا. شفتوا نعاودو تاني السميده صافي بهذه الطريقه. كنبقاو نفس الطريقه بحال الاولى. تيقولوا كيجيو هاد المسمنات وزالين، نتوما نفس الشيء بهذا الشكل هذا. صافي هانتوما معايا المشاهدين حتى نكمل الكميه اللي عندي. كما تتشوفوا دابا غادي نبدا بالاولى اللي سبقت بطبيعه الحال، باش منا كيتسرحوا تيعاودوا يزيدوا يطلقوا معنا باش دغيا كيسهلوا. شفتوا تورقوهمش بزاف تاني تيوليو رقاق باش يجيونا شويه مفشفشين. نديروا شويه ديال الزيت بحال هكا كتروش وكنبداو بسم الله. هانتوما الا بان ليا شي قنت هكا بان لكم شي بليصه منفوخه غليظه نضربوها ورقوها في المقله ماشي مشكل شويه بحال هكا. شفتوا وغادي نبقاو هكا مستمرين حتى طيب ان شاء الله. نديروا المقله شويه متوسطه ما تكونش مجهده بزاف وتكون ناقصه بزاف باش ثاني المسمن ديالنا ما يبقاش معطل. ما حتى حنا هاد المسمنه كتبدا تطيب حنا كنبداو نورقوا حدانا دوك الخبيزات اللي باقيين لينا، وحده كطيب الاخرى كنورقوها كنبقاو هكا حتى كنساليو.
ما نضيعوش الوقت. يعني دقه وحده، شي كيطيب وشي كيتخدم. كتجي هذه كتحمر كتبقى الاخرى يعني قرصتوها ودرتو لها نفس الطريقه ديال الاولى، وكنبقاو هكا غاديين حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا ان شاء الله. تبارك الله كيجي زوين ومفشفش كما شفتوا وكيتنفخ. كما قلت لكم الزبده كيبقى لكم اختيار، كلو كيدير داكشي اللي مولف واللي كيبغي كيحب. كنزيدو شويه السميده من الفوق ملي كنتنيوه. كيبغوا هذا الراس ثاني هكا. وكنجيبو الاخرى باش نعاودو نقرصوها الى هذه الطريقه. ان شاء الله هكا مستمرين حتى كنكملوا ان شاء الله الكميه اللي عندنا. وتبارك الله عليكم هانتوما معايا ما تمشيو فيه. كي تشوفوا السمن ديالنا كي تيكون على هذا الشكل هذا، تقدر ديروا ليه كاع هكا ما يوقع ليه والو. شفتوا كيجي كله محلول ما شاء الله. شفتوا كيسخن سخون كله مورق. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. انتم معايا ان شاء الله حتى نكمل الكميه اللي عندي ان شاء الله كامله. بقاو معايا ما تمشيو فين. سلام مشاهدينا، اللي كملت هذه الكميه اللي عندي ديال المسمن كما كتشوفوا ها هو كيولي كيصبح على هذا الشكل هذا ما شاء الله. جا غزال تبارك الله ما شهيتكم. هانتوما شوفوا كيجي مورق. هانتوما بحال كملتو باقي سخون ما شاء الله. هانتوما كله وراقي. هانتوما شفتوا تيجي مورق من داكشي. هذه راه ديك الكبيره شي شويه اللي خرجت ليا كبيره. هانتوما شفتوا باقي هذيك فيها الفر ديالها باقا سخونه. كله ما شاء الله جا بحال شفتوا. هانتوما تبارك الله. ها شفتوا كما كتشوفوا. هانتوما شفتوا. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، لان فعلا كيستاهل انكم تشوفوه وديروا بحالو ان شاء الله. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.
ويجربوا ان شاء الله، غادي يعجبكم ويعجبوا وليداتكم ان شاء الله. تبارك الله عليكم على المشاهده، وشكرا لكم. وما تنسونيش بلي لايك ديالكم، كومونتير، وما تنساوش المشاركه في القناه ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.